Bonjour mesdames, bonjour messieurs, salam alaikum. Bon, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah Rahman Rahim, on va terminer les cours ديالنا. Bon, اليوم هادي عملوا الدرس ديال جلبة مخزنية. جلبة مخزنية بالخراط، mais c'est une جلبة qui est droite. D'accord? Alors, غادي نبداو على بركة الله. وقبل ما نبدا, je vous souhaite une très bonne semaine Inch'Allah. وما تنساونيش بلي لايك وبلي جيم. ما فهمتوا شي حاجة خليولي في les commentaires. Inch'Allah, je vous explique. D'accord? Bon, على بركة الله, on va commencer le cours ديالنا. Alors, أول حاجة غادي نبداو بها لنفرض حنا غادي نديرو un exemple. D'accord? Alors, je vous prends l'exemple d'une femme. Par exemple, جات عندكم شنو جبرات شنو عندنا فيها في les mesures ديالها. عندنا supposons عندها الصدر 94, عندها الحزام 80 وعندها في العنش 106. Et bien sûr, je prends la longueur taille d'ombre. غادي نقصها لكم في لي الدروس السابقة. غادي ناخدو la longueur ديال لو دو. داكوغ taille d'ombre. parce qu'on appelle la longueur taille d'ombre. كنشوفو شحال عندنا. supposons que هاد لا فام عندها نقولو حنا 40 لنفرض 40 سنتيم. لا لونغور تاي دو عندها ما بين القفا والحزام عندها 40 سنتيم. الوغ هما لي ميزور ديالي. كاسكو جو في بحال قلت لكم في الدروس السابقه كناخدو الطابلو دو ميزور. جو فوليس راه خليتكم في دوطخ فيديو. كناخدو الصدر عندها 94, جاس ما بين لا تاي 42 و 44, الحزام طور دو طاي عندها 80, جاس ما بين لا 44 و 46, وعندها لي هونش 106, جاس ما بين لا طاي 44 و 46. دونك بالنسبه لهاد السيده هاد لي ميزور ديالها جو في ترافاي سور لا باز 44. داكوغ. الوغ بالنسبه لي باز راه كنسوليتكم هادي شحال في الدروس السابقه. كومون فيغ لا باز دو لا طاي 38. عطيتكم لو طابلو دو ميزور. ا بارتير دو سو طابلو دو ميزور والدرس اللي درت لكم ديال la base de marquage تاع 38, vous pouvez refaire نتوما راسكم ديروا la base 44 et toutes les bases. d'accord. بون هاد السيده هادي كاسكو با فيغ غادي نصوبو لها جلابه مخزنيه ديالها. الوغ افون دو كومونسي هاد الدرس هذا بالنسبه للجلابه مخزنيه. جلابه مخزنيه ça veut dire quoi? ça veut dire كيكونوا الكساف نازلين. داكوغ. هادي جلابه مخزنيه بالخراط كي دغوات. الوغ كيكونوا الكساف نازلين وكتكون عندنا هنا الخرطه. الوغ بالنسبه للخرطه سوا اون بو لا فيغ داكوغ سوا نقدروا ما نديروهاش. جو في فو مونطري لا ديفيرونس اونتر لي دو. الوغ بالنسبه لهاد الجلابه مخزنيه بالنسبه لي تيسو اللي خصنا ناخدو لهاد السيده ان برينسيپ كيجي لو تيسو شويه واقف مايجيش نازل بزاف. داكوغ ماشي تري فلويد صافي با جولي. ما بين وبين كيكون ثوب مثلا ناخد اما ثوب بوكلات ولا ناخد مثلا ثوب اكارو. داكوغ ثوب اكارو كيكون شويه سخون بالنسبه لهاد البرد. هنا الجلابه مخزنيه كتجي غزاله. اون دوزيام رومارك بالنسبه للجلابه مخزنيه ما كتجيش بور لي فام كي سون بروميس صافي با تري جولي. علاش؟ هاد الجلابه مخزنيه كتبغي للعيادات اللي عندهم لا بواترين باش شويه كتهز الصدر كيتهز شي شويه. لي فام كي نون با دو بواترين او عندهم اون بيتيت بواترين جو بريفير ما ديروش هاد لا كوب هادي. داكوغ. الوغ je vais commencer la leçon. Qu'est-ce qu'on fait? اول حاجه كناخدو alors ce qui est marqué هنا en vert اللي كتشوفوا معايا. alors je vais باش يبان لكم ce qui est en vert هكذا. voilà ça c'est la base de mannequin. هو ce qui est en vert. d'accord. alors je reproduis la base de mannequin ديالي نقول la base 44 غادي ندير لي موديفيكاسيون باش ندير جلابه مخزنيه. alors اول حاجه اش كنديرو كنمشيو للكسف ديالنا كنمشيو راس الكسف بحال كوم توجور et on monte de 1 cm. ومن بعد je trace l'épaule ديالي الكسف ديالي. alors بالنسبه للكسف en principe خديت انا 18 سنتيم نقدر نمشيو 18 jusqu'à 20 سنتيم. اللي بغينا نديرو لي مونش نازلين ماشي لي مونش باردون بغينا نديرو الكسف نازل. داكوغ. alors jusqu'à 18 jusqu'à 20 سنتيم. اللي كنسيدر غليظه مثلا une grande taille on peut même descendre الكسف jusqu'à 22 سنتيم. حسب اللي كنسيدر غليظه مثلا une grande taille 50 ولا une taille 48 ولا هذا on peut descendre الكسف
jusqu'à 20 jusqu'à 22. بالنسبة لي طاي 42 44 كنديرو ما بين 18. داكوغ هادو هما لي ميزور اللي كناخدو بالنسبة للكسف. الوغ أول حاجة أنا خديت الكسف ديالي. ثاني حاجة هنا أونطخ توجور دو 1 سنتيم. بالنسبة لونكولور هنا الذرة ديال العنق ديالنا كنهبطو هنا بالنسبة للجلابة كنهبطو ب 3 سنتيم. الوغ جو في ماركي إيسي 200 de 3 centimes. هنا جو رونتر دو 1 سنتيم بحال اللي كنديرو ديما في لي كور ديالنا. داكوغ. ثاني حاجة كاسكو جو في فيغ غنشوف لي ميزور ديال السيدة 94 بالنسبة للصدر، الحزام 80 و 106 بالنسبة لي هونش. الوغ هاد 106 ديالي ديما بالنسبة للجلابة مخزنية دوات كنشوف لا تاي أو بلوتو لي ميزور لا بلو غروند. البلاصة اللي عندها غليظة كبيرة واش عندها في لي هونش ولا عندها في الصدر. يا دي فام كيكونوا عندهم لا بواترين كسر من لي هونش. دونك بالنسبة لهاد السيدة عندها لي هونش 106 سي لا بلو غروند ميزور. كناخد 106 كندير بلوس 14 ليفازمون ديالي كنزيد بلوس 14 كتجي شويه جلابه كتجي شويه واسعه. دونك 106 بلوس 14 كتعطيني 120 جو ديفيس بار 4 هادي 30 سنتيم هو القياس ديال لي هونش ديالي. بالنسبه لهاد لاكوب هادي جدوها مخزنيه كنعتمد على ياش على لي هونش لا بارتي لا بلو غروند. داكوغ. ملي كان لا بواترين ديالي كبيره كناخد لي ميزور د لا بواترين. Alors هنا je prends 30 centimes. D'accord. Le milieu devant كتشوفوا معايا هادو هما لي هونش كنحسب 30 سنتيم. مع 30 سنتيم كناخد الخرطة ديالي. هنا خديت 8 سنتيم لا فالور د الخرطة في المثال كتبقى لي شحال 22 سنتيم. دونك 22 بلس 8 ça te fait 30 في لي هونش. ملي كتمازال عندي 33 نقدر ندير هنا 9 سنتيم والبقية كنديرها في الربع ديال لا باز ديالي. الوغ كاسكو جو في مع هاد لي هونش ديالي كنبقى ماشيه 30 سنتيم 30 سنتيم كلها حتى هنا لي هونش هما كتشوفوا لي هونش هنا سي لا تاي هنا كندير 30 سنتيم كنمشي لا بواترين ديالي هي كندير فيها 30 سنتيم. داكوغ. وكنحيد لا فالور ديال الخرطه ديالي كيوي سنتيم. هانتوما كتشوفوا معايا. دونك الجلابه مخزنيه دغوات كتمشي دغوات ماشي ايفازي بحال اللي درت لكم في الدرس اللي فات. هادي شحال كتمشي دغوات. كاسكي مو ريست افير بقات لي التركيز ديالي لا مونش ديال التركيز ديالي. الوغ لا كاسكو جو في من هاد لا فالور ديال ليبول ديالي. داكوغ. كناخد السيده كنعبرها من الكساف ديالها وكنهبط شويه تحت لا بواترين ماشي بزاف شويه واحد 1 سنتيم تحت لا بواترين تقريبا. وكندير التركيز ديالي هنا نقول عندي 26 سنتيم. حاجه اخرى اون اوتر مارك بالنسبه لي فام كي سون اسي اوبيز كيكونوا بوتلي دي غراند تاي on peut descendre هنا في التركيز حتى 30 سنتيم او 31. كل ما كانت لا فام غراند تاي كل ما نقدروا نهبطوا بالتركيز ديالنا كثر. داكوغ. دونك هنا سي اون تاي كي موين سي لا باس 44 كندير 26. خدينا مثلا la base 48 50 on peut descendre de 28 jusqu'à 30 centimes. Les grandes tailles on peut passer 30 centimes. Bon, j'espère que ça c'est bien compris. حاجه اخرى بما ان هنا درنا هنا الخرطه ديالنا اللي كتشوفوا هاد البلاصه جو ديسون دو 1 سنتيم هنا دو 1 سنتيم باش كتجي هاد البلاصه ان بو نازله شويه نازله باش ما كنا كندير لا مونش ديالي ما كتبقاش هاد البلاصه فيها تسكماش. دونك كوم سا كنزل 1 سنتيم هكذا. هادي كتمشي كتولي هي هادي ديالي. داكوغ. دونك جو لا مونطر كوم سا باش تبان لكم. فوالا جيسبر كو سي بيان فيزيبل. ها نتوما كتشوفوا فوالا. دونك هادي هي جلابه مخزنيه دغوات. داكوغ. Alors ce que je fais pour le devant la même chose كنديرو pour le dos. Je vous montre le dos la même chose نفس الشيء. كناخد لونكولور ديالي ديال لو دو كنزل هنا بواحد 1 سنتيم كندخل هنا ب 1 اي جو مارك كندير لونكولور ديالي هكذا. داكوغ. كنحسب كذلك 18 سنتيم كندخل ب 1 سنتيم كنحسب 18 سنتيم ديالي ديال ليبول. داكوغ. لا ميم شوز كنهبط بالتركيز
26 centimes شويه تحت لا باترين ان بتي بو تحت لا باترين. كنمشي للانش ديالي يحسب 30 سنتيم ديالي وكنمشي بها دغوات، كنمشي بها دغوات حسب البلاصه ديال التركيز، وكنخرج هاد 30 سنتيم اللي درت هنا عندي 30 سنتيم، كناخد منها 8 سنتيم ديال الخرطه، كتبقى لي 22 سنتيم 22 سنتيم، وكنمشي دغوات. سكي اون روز هو التغيير اللي درنا باش نديرو جلابه مخزنيه دغوات، سي سكي اون روز. داكوغ هكذا. هذه الخرطه ديالي، هذا التركيز ديال لا مونش، ملي تخرج لا مونش ديالنا، هذا ليبول ديالي، اي سا سو لو ميليو دو. داكوغ. الوغ بالنسبه للخياطه كاسكو جو في، ملي كنبغي نفصل بحال هاد نقطع، جو لو مونطر. غادي ندير هادي لو غوز باش تبان لكم هكذا، نمشي هكذا كما كتشوفوا معايا، باسكو شو انتر دو ماركي هادي اشوري. هكذا كنفصل. داكوغ. غادي نمشي هكذا، فوالا. اي فوالا كنهبط بيان سور دغوات حتى الجلايل ديالي، اي بيان سور لو ميليو دوفون هو هذا كذلك، اي جو ديسون. داكوغ. بون جو فو لو مونطر، جيسبر كو باين. لا ميم شوز كندير بالنسبه لو دو كذلك، ناخد لو ميليو دو ديالي غادي نفصل، فوالا. جو فو لو مونطر كوم سا باش يبان لكم. كنمشي لهاد الشي هنا، اي التركيز ديالي، اي جو ديسون هاد لو كوتي. داكوغ. الوغ سا اي جو ديسون دغوات، جو دير دغوات. هاد البلاصه ديال الخرطه ديالي، هاد البلاصه ديال الخرطه ديالي سوا كنخليها هكذا، داكوغ، كتكون عندي هنا خياطه في الجناب، ما بغيتش ندير خياطه في الجناب، كندير الخرطه عندي 8 سنتيم هنا و 8 سنتيم هنا، كندير خرطه فيها 16 سنتيم. داكوغ. في المثال ندير خرطه هكذا، نهبط بها، كنعبر شحال عندي من هنا حتى لاطاي، شحال ما عندي، نقول هاد من هنا لاطاي اون فالور اكس في المثال، كنعبر شحال عندي هنا 8 سنتيم، هنا 8 سنتيم، كنهبط دغوات بيان سور، وانا غير باش تفهموا الدرس. الوغ سا سي كوا، هاد البلاصه هادي هي هادي، سكو شويه انكليني. داكوغ. هادي كتمشي بيان سور 8 هنا و 8 هنا، هنا سي لا طاي الحزام، سي لا طاي، كنهبط من لا طاي حتى لونش اللي عند السيده، اما 22 اما حسب هي شحال عندها في لاوتور ديال لونش ديالها، كنهبط سا سي لي اونش، وكنهبط بيان سور شحال ما بغيت الطول ديال الجلابه ديالي، هنا 8 وهنا 8. دونك الخرطه ديالي ما بين لو دو اي لو دوفون كتولي فيها 16 سنتيم، اي يا با دو كوتور في الجناب. الفتحه كنديرها لتحت مقدمه جلاي، الفتحه كنديرها هنا باش التسلا كتقدر تخلف، الفتحه كنديرها هنا. داكوغ. بون جيسبر كو vous avez bien compris cette leçon, elle n'est pas difficile. هاد جلابه مخزنيه عاوتاني رجعت على مود، الناس كيديروها عاوتاني رجعت، بحال اللي قلت لكم كتجي في لو تيسي شويه غليظ، بحال بوكلات، بحال تيسو ديال الصوف اون كارو، صافي تري تري جولي. بس بحال اللي قلت لكم لي فام كي سون تري تري ماس il vaut mieux ne pas faire هاد لا كوب هادي، ما كتجيش بزاف مزيانه. بون جيسبر كو الدرس مفهوم، et je vous donne rendez-vous الدرس الجاي ان شاء الله. on va faire la manche ديال هاد جلابه مخزنيه، comment faire la manche، وبقى لي نديركم la manche fémisée ان شاء الله الرحمن الرحيم، et une autre manche qui est la manche basse. alors je vous dis au revoir والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.